السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، سنة أولى بكالوريا علوم تجريبية، كذلك علوم رياضية خيار فرنسي. ومرحبا بكم في تسجيل آخر في إطار الدرس الثاني du chapitre 2 concernant la stratigraphie et les grandes subdivisions géochronologiques. وكذلك كاين اللي كيسمي هذا الشابتر 2 les principes stratigraphiques et l'établissement de l'échelle stratigraphique. Donc comme un petit rappel, déjà comme je معكم في أول فيديو concernant هذا le cours, je معكم la notion de la couche sédimentaire. Qu'est-ce que ça veut dire une couche sédimentaire? Par la suite, nous avons traité les principes stratigraphiques tels que déjà nous avons vu le principe de superposition مبدأ تراكب. كذلك شفت معكم principe de continuité مبدأ الاستمرارية. شفت معكم principe de recoupement مبدأ التقاطع. وكذلك البرانسيب d'inclusion مبدأ التضمن. واخر برانسيب كنت شفت معكم هو البرانسيب d'identité paléontologique اللي هو مبدأ التماثل الاستيحاتي. كنقول لكم سامحوني بزاف على هذا الغياب هذا اللي ظروف مع التلاميذ ديالي كذلك مشغوله ومريضه، دعوا معايا بالشفاء، وكنتمنى ان نفيدكم ولو بالقليل. واي تساؤل مرحبا، انا راه الاشاره كالعاده كيف ما كنقول لكم. اللي عنده شي تساؤل حطوا لي في لي كومونتير وان شاء الله باذن الله غادي نجاوبو. دونك كنبداو على بركه الله. لا دوزيام بارتي في هاد الدرس هادي هو لي سوبديفيزيون جيوكرونولوجيك. دونك il y a plusieurs notions اللي غادي نتعرفوا عليهم ان شاء الله في هاد الحلقه هادي. غادي نتعرفوا على لا نوسيون de stratotype, l'étage et la biozone, وشنو هو la relation entre le stratotype et l'étage. دونك هنا لي جيولوج باش يقدروا ايزون ايطابليسي هذاك لي شي ستراتيغراف باش يقدروا يصوبوا داك السلم الاستراتيغرافي. دونك اعتمدوا على مجموعه من لي سوب ديفيزيون جيوكرونولوجيك تيل كو لو ستراتوتيب ليتاج لا بيوزون. دونك في هذه الحلقه هذه غنتعرفوا على هاد المفاهيم وشنو تنقصدوا بكل مفهوم. دونك غنبداو على بركه الله. غنبداو بلا نوسيون ديتاج اي دو ستراتوتيب. غنبداو غنشوفوا بعدا شنو هو لو ستراتوتيب. بالنسبه للستراتوتيب بالعربي هي التشكيله النمطيه. غنشوفوا المفهوم ديال التشكيله النمطيه. Donc, en appliquant les principes stratigraphiques, les géologues ont établi dès le début du 6e siècle des corrélations entre des formations sédimentaires régionales. Ils ont choisi pour cela des séquences sédimentaires qui affleurent dans certaines régions. Ces séquences, appelées des stratotypes, présentant plusieurs caractéristiques parmi lesquelles. Donc, stratotype, c'est une succession ou bien c'est une série des couches sédimentaires ou bien des strates sédimentaires qui sont caractérisées par. Donc, واحد الستراتوتيب يعني التشكيله النمطيه هي مجموعه من الطبقات الرسوبيه او سلسله من الطبقات الرسوبيه. كون فو فيي دون هاد لا فوتو هادي يعني مجموعه من الطبقات الرسوبيه. عندي الطبقه الرسوبيه الكالكير، عندي المارين الكالكير، عندي المارين فويي، عندي المارين ايليمون اوفال، عندي الكغي وانسي دو سويت. يعني عندي مجموعه من الطبقات، سي اون سيري يعني سلسله من الطبقات الرسوبيه. غير باش نقولوا ستراتوتيب اي سون كاركتيريزي بار بليزيور كاركتيرستيك، عندهم مجموعه من الخصائص. ولا هاد الستراتوتيب هاد سلسله من الطبقات الرسوبيه كتميز مجموعه من الخصائص. اول خاصيه كتميز بها هي لابسونس دو ديفورماسيون تكتونيك، يعني غياب التشوهات التكتونيه. يعني في هاد الطبقات الرسوبيه ما كنلقاوش تشوهات تكتونيه، يعني ما كنلقاوش طيات، ما كنلقاوش دي فاي، ما كنلقاوهم عاديين واخا كيدوزو ملايير ديال السنين. كيبقاو كيف ما هما داكوغ، كيبقاو باراليل اونتر او، يعني ما كيتعرضوش لتشوهات تكتونيه. هذه هي اول خاصيه كتميز بها التشكيله النمطيه. دوزيام كاركتيرستيك سي لا ريشيس اون فوسيل ستراتيغرافيك معها. دونك كيكونوا غنيين بمستحثات الطبقاتيه. دونك في الداخل ديال هاد الطبقات هادو اللي هو ستراتوتيب، في الداخل ديالهم تلقاو لي فوسيل ستراتيغرافيك، المستحثات الطبقاتيه اللي ديجا شفت معكم في فيديو سابق.
بالنسبه للكاركتير تخواتيم كاركتيرستيك لوموجينيتي دو فاسياس، يعني كيكون واحد التجانس في السخنه. سيتادير ملي تنقول السخنه يعني لا ناتور ديال هاد لاغو شنو في الداخل ديالها. هنا ديغري، هنا دي بيان سور دي ماران ديري كتكون واحد لوموجينيتي. فبالنسبه الكاتريام الى الديرنيير كاركتيرستيك لي ليميت ديال الستراتوتيب. باش نحدد مثلا هنايا هاد فين هو ستراتوتيب، كنشوف لا ليميت دو هو سي اون لاكون ستراتيغرافيك، عباره عن فجوه ستراتيغرافيه. ولا ليميت دو با حتى هي لاكون ستراتيغرافيك، يعني ستراتوتيب تيكون محدود، ولا التشكيله النمطيه كتكون محدوده. الحد الاعلى ديالها عباره عن فجوه ستراتيغرافيه، والحد الاسفل عباره عن فجوه ستراتيغرافيه. دونك هذا هو سكون ابل لو ستراتوتيب او بيان لي كاركتيرستيك دو ستراتوتيب، مميزات التشكيله النمطيه. دونك بالنسبه لي ستراتوتيب كاينين دي ستراتوتيب اللي هما كيكونوا دو ريفيرونس، كيكونوا مرجعيين في العالم كله، تياخذوهم لي جيولوج، تيكونوا فيهم هاد لي كاركتيرستيك باش كنقولوا ستراتوتيب. Maintenant, on va voir la relation entre les stratotypes et l'étage. Donc, chaque stratotype détermine une unité chronostratigraphique appelée l'étage. Cette dernière est correspondant à une unité géochronologique appelée âge, généralement comprise entre 3 et des millions d'années. Donc, le stratotype pour le stratotype il détermine une unité chronostratigraphique appelée étage. دونك stratotype مثلا باغ اكزومبل هاد التشكيله النمطيه كتكون في واحد المنطقه معينه، وبالنسبه التشكيله النمطيه الاسم ديالها ينسب الى اسم المنطقه الجغرافيه التي توجد فيها. يعني المنطقه فاش كتكون هاد الستراتوتيب كيتسمى باسم ديك المنطقه. دونك بالنسبه ليطاج باش نخرجوا السميه ديال ليطاج راه بحال لاج سي لا ميم شوز، يعني نفس المعنى نفس. دونك سي اون اونيتي جيوكرونولوجيك، واحد الوحده زمنيه. لا ديور ديالها ما بين 3 اي دي مليون داني، ما بين 3 حتى ل 10 مليون داني. قلنا باش نخرجوا السميه ديال ليطاج ملي تيجيبوا هاد السميات ليطاج كيعتمدوا على الاسم ديال لو ستراتوتيب، يعني تيشدوا هذاك الاسم ديال لو ستراتوتيب وكيزيدوا سكون ابل السوفيكس اي. دونك généralement utiliser le suffixe -ien pour bien sûr الحصول على هاد ce qu'on appelle اسم ديال l'étage. Généralement le nom de l'étage est obtenu, on ajoute le suffixe -ien au nom géographique de la région du stratotype. Par exemple, qu'en conclusion, on va voir les définitions de le stratotype كيف ما شرحت لكم. et la définition de l'étage. Comme définition de stratotype, c'est un ensemble des couches sédimentaires caractérisées par son contenu lithologique et paléontologique spécifique. كيف ما قلت أنا الستراتوتيب واحد المجموعة من الطبقات الرسوبية qui sont caractérisées par son contenu lithologique يعني بالفاسيس et paléontologique يعني فيهم بيان سور قلنا انهم ريش اون فوسيل ستراتيغرافيك، يكونوا غنيين بالمستحثات الطبقاتيه choisi dans une série sédimentaire d'origine marin et fossilifière délimitée par des lacunes. كيف ما قلت لكم les limites ديال stratotype ce sont des lacunes stratigraphiques. donc بالنسبه لي ليميت قلنا ce sont des lacunes هما عباره عن فجوات ستراتيغرافيه. Cette coupe représente un intervalle de temps précis. Donc هذا pour la définition de stratotype اللي هو التشكيلة النمطية، اللي هي عبارة عن مجموعة من الطبقات الرسوبية التي تتميز بمحتواها المستحث، يعني كتكون غنية بالمستحثات الطبقاتية. كتكون الحدود ديالها عبارة عن فجوات ستراتيغرافية، وكتكون انها ما عمرها ما تعرضت لم تتعرض لاي تشوه تكتوني. هذا هو معنى التشكيله النمطيه. كيكونوا كيف ما قلت لكم في العالم كله تشكيلات نمطيه اللي هي مرجعيه فيها هاد لي كاركتيرستيك، وكيكونوا مرجعيين معروفين في العالم كله. داكوغ دابا maintenant on va voir l'étage. L'étage est une unité chronostratigraphique
dont la valeur est universelle et définie à partir d'une coupe de référence le stratotype. l'éتاج كيف ما قلنا واحد لينيتي كرونوستراتيغرافيك يعني واحد الوحده كرونوستراتيغرافيه définie par à partir d'une coupe de référence. Donc الاسم ديالها كنجيبوه من le stratotype. L'étage donc est une unité de temps qui correspond à un âge géologique. بحال قلنا l'étage بحال قلنا l'âge c'est la même chose. Et prendre le nom de lieu géographique où le stratotype a été défini pour la première fois en ajoutant comme le suffixe -ien. Généralement l'étage était comprise entre 3 et des millions d'années. Voilà pour définition de l'étage. Maintenant on va voir la biozone اللي هي المنطقة الإحيائية. C'est une subdivision biostratigraphique fine du stratotype. يعني واحد التقسيم اللي هو بيوستراتيغرافي هاد المنطقة الإحيائية. واحد التقسيم بيوستراتيغرافي اللي هو كيكون دقيق كيكون من استراتيجي من التشكيله النمطيه. دونك باش تعرفوا اكثر على لا بيوزون نشوفوا هذا الدوكيمون هذا. This espèce d'ammonite subdivise les tâches de thoration en biozones. L'exemple اللي خداو هنا مثلا التوراسي ولا ليطاج ولا الستراتوتيب ديال التوراسي وليطاج ديال التوراسيان. قلنا فيه مجموعه من الطبقات. دونك هاد المجموعه من الطبقات مقسمه بدورها حتى هي الطبقات كتكون جوج طبقات ولا ثلاثه كتقسم وكتسمى سكون ابل دي بيوزون. وشكون اللي قسمهم لينا لا مونيت الى بيان سور بحال قلت لكم ان ستراتوتيب كيكون غيش اون فوسيل ستراتوغرافيك. داكوغ هاد لي فوسيل ستراتوغرافيك اللي كيكونوا مثلا في التوراسيان كيكون لا مونيت. غير هاد لا مونيت خصكم تعرفوا ان هاد راه فيه مجموعه من الاصناف يعني فيه مجموعه من الاشكال هو نفس الشكل يا غير هو هاد الامونيت فيه مجموعه من الاشكال كتختلف على حسب القوقعه ديالها الاختلاف. دونك هاد الاختلاف ديال لامونيت تيعطيني مجموعه من المناطق الاحيائيه اللي كتسمى البيوزون. Donc, le stratotype compte 27 unités biostratigraphiques appelées horizons. هاد لو stratotype قلنا مجموعة من الطبقات. باغ اكزومبل كتكون عندي 28 طبقة ولا 27 طبقة وهاد الطبقات بدورها تنقسموها مثلا كل جوج ديال الطبقات كتميز بواحد النوع مميز. واحد النوع مميز ديال مثلا لامونيت كتسمى بالاسم ديال هذاك ليسبيس ديال لامونيت. وهاد جوج طبقات ولا ثلاثة مثلا كتسمى بيان سور كتسمى بيوزون. Biozone formée par un ou plusieurs banques et caractérisée par une association phonique homogène. L'horizon, l'horizon ou l'afaq ou bien strat porte le nom de l'espèce index يعني كتحمل الاسم يعني هاد البيوزون اسم ديالها ديال ديك الطبقه ولا جوج الطبقات اللي تكون فيها واحد النوع مميز مثلا هاد الامونيت كتسمى بالاسم ديال هذاك ليسبيس بالاسم ديال هذاك الفوسيل اللي هو caractéristique. Donc la question définit la biozone et montre leur importance dans les subdivisions géochronologiques. Donc خصكم تعرفوا ان بيوزون راه هو واحد التقسيم داخل ستراتوتاب. دونك هو واحد التقسيم بيوزون هو واحد التقسيم اللي هو داخل ستراتوتيب. قلنا ستراتوتيب هو مجموعه من الطبقات يعني فيه بزاف ديال الطبقات وهاد الطبقات تنقسموا معاود كل مثلا جوج طبقات ولا ثلاثه تلقاو فيها واحد الصنف مميز مثلا بحال ما لقينا هاد الصنف الاول هما كاملين امونيت غير مثلا في مجموعه من الانواع. مثلا هاد الصنف الاول لقينا في جوج ولا ثلاثه ديال الطبقات كنسميو هذيك جوج ولا ثلاثه ديال الطبقات بيوزون وكتسمى باسم هاد ليسبيس هذا. داكوغ يعني كتعرف البيوزون est une unité biostratigraphique واحد الوحده biostratigraphie définie par le contenu biologique des fossiles يعني كنلقاو فيها le contenu biologique c'est-à-dire تلقاو فيها des fossiles. Elle est formée par des strates dans laquelle se rencontre une forme de fossile caractéristique يعني مجموعة من الطبقات ممكن نلقى طبقة ولا جوج ولا ثلاثة. المهم باش كيتميزوا بالبريزونس دي فوسيل كاركتيرستيك يعني بمستحثات اللي هي مميزه. داكوغ بالنسبه لوغ امبورطونس بالنسبه للاهميه ديال هاد البيوزون هو ديفينير او بيان ايتابلير
دو فين سوبديفيزيون جيو كرونولوجي، كتمكننا من اننا نحدو تقسيمات جيو كرونولوجيه اللي هي كتكون دقيقه قل من ليطاج. داكو، هذا ما يخص التعريف ديال بيرزون. وهنا غادي نتوقف معكم اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، الى تسجيل اخر ان شاء الله غادي نشوف فيه البقيه او التتمه ديال الدرس. وحد موفق لجميع التلاميذ. واللي عنده شي سؤال حطو في التعليق، واللي بغيتو التعاريف ما عنديش مشكل.